Alors, Jawad, j'ai envie de te lancer sur l'action اللي كنت درتي récemment. درت واحد الجوله في الجمعيه ديالك، درت واحد الجوله تلاقيتو بها مع ناس اللي ما متبعينش دينهم، اللي متبعين دين اخر، اللي كي سو سون ريكونفيرتي، كي سون ديفنو سوا مسيحيين سوا بهائيين ايتترا ايتترا. هاد الجوله هذه تلاقيتو فيها ولاحظتوا باللي كانوا دي كا ديال الناس اللي تعتقلوا اللي تعنفوا، وبغيتك تهضر على هاد الكا هادو اللي تلاقيتي بهم. فهاد الجوله هذه مشينا تلاقينا الناس اللي اصلا كانوا صيفطوا لنا شكايات فيها انهم تعرضوا للمشاكل بسبب الاديان ديالهم، وكنا يعني مهتمين باش نشوفوا شنو وقع لهاد الناس وشنو هما الانتهاكات اللي تعرضوا لهم، سواء كانت عائليه او مجتمعيه او صادره عن جهات محسوبه على الدوله، بحال الدرك الملكي الا كانوا في القرى او الاعوان ديال السلطه، بحال البوليس الا كانوا في المدن والى غير ذلك. في مراكش كانوا جوج ازواج، واحد الرجل ومرته، يعني مشاو باش يصليو، ما فراسهم ما يتعاو، شدوهم البوليس وحققوا معهم على المعتقدات ديالهم الدينيه، وعلاش مشاو يصليو، وعلاش خرجوا للاسلام، وعلاش ما يدخلوش للاسلام. وفي الغالب ديال الحالات اللي شفناهم ملي كيتعتقلوا كيقول لهم رجال الشرطه دخلوا للاسلام، الا دخلوا للاسلام عادي كيطلقوهم وكذا، ما دخلوش للاسلام قبل ما يطلقوهم كيعرضوهم للسب والشتم والضغوطات الى غير ذلك. في افران كاينه واحد الكنيسه كيتجمعوا فيها المسيحيين باش يصليو، حيت هما داك الطقس ديال انهم يتجمعوا مجموعين هو مهم بالنسبه لهم. كاين رجال الامن الى يومنا هذا مازالين قدام ديك الكنيسه، ما كيخرجوش قدامها بالسياره، يعني كيراقبوها، خرج شي واحد كيتبعوا الى غير ذلك. الاسباب ديال هذا الشيء هو ان السلطات كيبغيو يشتتوا الجماعات الدينيه، ملي كيتجمعوا في شي كنيسه ولا كيديروا شي مجمع كيستهدفوهم بالقوى الامنيه، وقليل فاش كنلاحظوا شي واحد استعدى عليه المجتمع. ممكن من بعد هذه المده هذه وهذه الانتهاكات اللي رصدناهم نقولوا ان المجتمع متسامح لواحد الدرجه كبيره مقارنه مع الدوله. الدوله كتضطهد الاحمديين لاسباب سياسيه دائما، البهائيين شويه حيت هما قلال وما كيبانوش وكيتشتتوا بوحدهم. مثلا البهائيين منعوا لهم جوج قاعات باش يحتفلوا بعيد الميلاد ديال النبي ديالهم، والاحتفال بهذه المناسبه مهمه بالنسبه للمعتنقين ديال ديك الدين، ما يمكنش تحرمهم بحال حرمت المسلمين من عيد الميلاد ديال النبي. الشيعه صعيب انك تعرف المضايقات اللي كيتعرضوا لهم، حيت كيديروا داكشي اللي كنسميوه بالتقيه، واحد هما مسلمين وكيصوموا وكيصليوا في نفس المساجد، صعيب باش واخا حتى هما كيتعرضوا، ولكن شنو هي الفئه اللي كتعرض للمضايقات؟ هذيك الفئه اللي عندها داكشي اللي كنسميوه ارتباط روحي بايران، وكيعلنوها كيقولوا حنا عندنا ارتباط روحي بايران، والمحور المقاومه عندهم مفاهيم معينه. محور المقاومه هي ايران، وحنا مفاهمين مع ايران، وكيدير مقابله في السفاره ديال ايران ملي كانت محلوله. هادو كتاب وهادو كيتعرضوا للمضايقات، فالدوله كتعامل بواحد حساسيه كبيره مع هذا الملف ديال الاقليات الدينيه. والغريب انه الجمعيات الحقوقيه ما فراسهاش هذا الشيء، وقبل ما كانش عندها اهتمام. دابا ولينا حنا كنديروا هذا الدور هذا ديال ربما تقطير الحقوقيين في واحد العدد خصوصا ديال المدن المحليه، انه ولينا كنديروا شراكات. دابا كنحاولوا نديروا شراكه مع لا ان دي اش، شراكه مكتوبه، وملي كنمشيو لشي مدينه كنعيطوا لجميع الفروع ديال الهيئات الحقوقيه اللي بغاو يجيو، وكاين جوج تنظيمات حقوقيه كيحضروا ما تبقى عنده تحفظ. عندهم تحفظ بالنسبه لهاد الانتهاكات اللي كيوقعوا على اساس الدين. لا علاش في نظرك كاين هذا التحفظ؟ لا، هاد المنظمات اللي هضرت عليهم عندهم ارتباط بجهات معينه، كتلقى اما عندها ارتباط بالسلطه وانتهاك اللي قائم على اساس الدين حساس دوليا وكيمس بالسمعه ديال الدوله، كتلقى انه عندها علاقه بجهه محافظه بحال حزب الاستقلال ولا. فملي كيكونوا هاد الارتباطات هادو ما كيسمحوش ليهم باش انه يتبناو شي حاجه من هذا النوع هادو. المغرب واش مستعد انه زعما الشعب كما قلت انت متسامح هذا، واش مستعد انه يتقبل هاد لي فورم دو ديفيرونس كسوا بالنسبه للضمير، الحريه الضمير، بالنسبه لجميع الحريات الفرديه؟ واش المغرب مستعد كيف ما تونس ممكن اللي تقدر اللي سور بوند ادوبتي هذا؟ كنظن متفق معك ملي كتقول ان الشعب عنده استعداد اكبر لهذا الاختلاف هذا مقارنه مع الدوله. واحد القضيه مهمه قلتيها، فهاد الحالات اللي رصدتي وحده خلافا لما يقال في هذه الحالات،
النضال ديال الحريات الفرديه في الاول فاش كان يلاه بان فاش درنا ديك لابيل في 2007 داك الشيء كانت كان واحد الخطاب من الجهات المحافظه تيقول اودي هادو انتم كيليميني ولا البورجوازيه كتهضروا بالفرنساويه انتم اللي باغيين هذا الشيء وباغيين تشربوا بيرة على خاطركم وباغيين ديروا كذا كذا، ولكن الشعب ما عندوش ما تهتمش بهذا الشيء حيت الشعب راه محافظ ومسلم وكذا، اذا انتم اقليه علمانيه ضد الشعب المسلم. ايوا احنا كنشوفوا هذه الحالات هذه كامله جايه من الشعب، ماشي الناس من طبقه اجتماعيه زعما برجوازيه ولا شي حاجه، الناس ديال الشعب. هذا كيعني ان وكنظن ان كذلك انتشار ديال الفيسبوك وديال وسائل التواصل الاجتماعي دابا المعلومه راه ولات كدور، راه ما بقاش الانفتاح على افكار اخرى ولا ثقافات اخرى ولا ديانات اخرى ولا غير المفهوم ديال الاختلاف ما بقاش محصور في النخبه، ولا دابا اي واحد يمكن له يوصل ليه، حيت الناس كتوصل له المعرفه على لا كتوصل المعرفه على طريق الانترنت اللي ما فيهش رقابه الى اخره. اذا هو الشعب ناضج معلوم، الشعب راه كيتطور، الشعب راه كيتطور، وهذه الافكار هذه خلافا لما يظن البعض راه ماشي محصوره لواحد النخبه معينه. كل واحد يمكن له يعتبر انه ما مقتنعش من الديانه الرسميه، لا ما مقتنعش بمفهوم الديانه كاع اصلا. يعني الحريات الفرديه هي مساله كتمس الجميع، وراه اصلا راه كتمس الجميع، ديما كانت كتمس الجميع، ولكن هذا الكونتر اتاك الا قلتي ديال الجهات المحافظه ديال انتوما راه غير ما كتمثلوا حتى شي حاجه، ما بقاتش شاده دابا، ما بقاتش شاده. يمكن قبل كانت شاده حيت الوحيدين اللي كانوا كيدويو هما تلكال وسميتو الصحفيين المفرنسين وداك الشيء، يمكن كانت كدوز هذه العباره هذه، ما بقاتش كدوز دابا، بقاتش كدوز، وكتشوف ان زعما بزاف ديال الحوايج طاريه، وان هذا واحد التطور ماشي غير في المغرب، هو تطور دولي. غير واحد النقطه، علاش انا شرط لتونس، حيت تونس هو بلاد اللي نقدروا نقولوا بانه المغاربه والتوانسه تيتشابهوا، صدر باللي التوانسه مسلمين توت اوتون كلي ماروكان زعما سي الماجوريتي. هذا علاش هما تقبلوا الناس في تونس، تقبلوا الحوار على هذا لوفيرتور ديال الحريه الفرديه، والمغرب تيقول لك بانه لا الا درناها راه صافي يدخل لا كاتاستروف، حيت الديمقراطيه دور ترجع عليها. الديمقراطيه ما عندهمش السلطه في تونس ما كانش عندها ارتباط بالدين اصلا، وكانت ديكتاتوريه علمانيه اللي خدات الوقت اترافيغ دي جينيراسيون باش ربت الناس على بعض القيم اللي كاين تراجع عليها دابا من ولكن كاين نقاش مجتمعي مفتوح، سهلاته الديمقراطيه دابا، سهلاته الديمقراطيه. انا بغيت نذكر اون بارلون دو ديموكراسي وهذا الشيء كامل، هو ان في 2011 فاش كان النقاش الدستوري ديال لا ريفيزيون كونستيتيسيونيل، هذه الجهات المحافظه قبلات ان في لا بروميير موتور ديال لو بروجي دو كونستيتيسيون، ما عرفتش عقلوا ولا لا، حريه المعتقد تقبلات وقبلها حتى البي جي، ولكن شي حاجه طرات في اخر اللحظه وجاو المستشارين عند الملك وقالوا ليه راه انت امير المؤمنين. ما عرفتش، اون نو سي با مي اون ايسي ديماجيني سو كي سي باسي بيسكو اي كومبري الجهات المحافظه ديال المجتمع قبلات بهذا الشرط هذا اللي غنعيشوا فيه حنا كاملين. بقات واحد الجهه وحده حتى هي محافظه اللي هي السلطه وهي القصر، هي الجهه المحافظه الاولى دابا، وهي اللي كيمانتونو حيدات حريه المعتقد من الدستور. وإلا جيتي تشوف اسمح لي بغيت نرجع لهذه المساله ديال الشعب زعما مقارنه مع النخب، راه ماشي غير في حريه المعتقد، كل الحريه الفرديه كامله الا جيتي تشوف كان نفس الحجه كتعطى لهم، نتوما نخبه قليله الى اخره، ولكن شنو هي الحريه الفرديه؟ كاين حريه المعتقد، كاين حريه الجنسيه، واش تكون مثلي ولا ماشي مثلي، واش تكون علاقات جنسيه رضائيه ما بين الناس بالغين واخا ما مزوجينش الى اخره، هذا الشيء كامل كانت كيتقال انه هادو اهتمامات ديال النخبه المفرنسه، ولكن لا، الا جيت تشوف مثلا الاجهاض، ياك اجهاض وحده من المعارك اللي كتخاض باسم العلمانيه، ياك شكون هما العيالات ولا البنات اللي كيمارسوا عمليه اجهاض في شي زعما في دي كونديسيون كلونديسينمون، وداك الشيء خطير ويمكن لهم تمشي لهم الحياه ديالهم ولا الصحه ديالهم فيها. وراه واحد الطبيب سميتو شاكير شفيق الشريبي كان خرج واحد واحد النهار قدر فيها ان من 800 الى 1000 عمليه اجهاض سري كتوقع كنا هنا في المغرب، سري يعني في واحد الظروف مزريه ويرثى لها وكتعرض العيالات للخطر. فكروا واحد شويه، هاد العيالات هادو اللي كيمشيو الواحد في هذه الحاله هذه وكيدير واحد عمليه اجهاض بهذه الوسائل هذه، واش هما من النخبه؟ ابدا بالعكس، النخبه راه كتمشي دير الاجهاض ديالها في الخارج ولا في تونس، حيت راه في تونس لا ميسي باغ اكزومبل، ولا كتمشي عند الطبيب في الكابيني ومحترم وكتدفع 10000 درهم وكديروا، ولكن الاغلبيه الساحقه ديال العائلات اللي كيلجؤوا لهذه الوسيله هذه حيث القانون ما كيسمحش انك كذا، راه من الشعب. والشعب في فيولي الشراب اللي حتى هو من الحريات الفرديه، زعما انك ماشي
ما تشربش حيت واحد العقيده معينه، سير اي حفره ولا ما عرفتش بلاصه كيتباع فيها الشراب غادي تلقى هذيك المنتوجات كامله كيبيعوها، غتلقى واحد 10% ويسكي وسميتو الخمر شويه غالي وداك الشيء. 90% اللي كيتباع شنو ستورك شو سولي وسبيسيال. وشكون هما اللي كيتزاحم عليهم فاش كتوصل 8 الليل؟ ماشي صحاب الطوموبيلات، البنايه اللي كيجريو يشريوهم بالكرتونات. اذا قول لي النخبه هي اللي باغي تشرب، لا الشاب اللي باغي يشرب ماشي النخبه. غير في هذا الموضوع هذا المقرر الخاص ديال الاقليه الدينيه دار واحد التقرير مؤخرا. شنو كيقول فيه؟ كيقول بانه من بعد الجوله اللي دارها والنقاش اللي داروا مع الحكومات كيتبين ان الوكالات الحكوميه هي في الغالب اللي كدير انتهاكات ضد الفئه ديال الاقليه الدينيه وماشي المجتمع. كاين حتى المجتمع ولكن في الغالب داكشي اللي سمى هو الوكالات الحكوميه، يعني الامن الاجهزه الامنيه والسلطات ديال الدوله والى غير ذلك. وربما كاين مناخ سياسي ما كيسمحش باش تصدر الحريه الدينيه او باش يكونوا هاد الناس او باش يتم الاعتراف بهم نظرا لاجهزه دينيه بحال امارات المؤمنين اللي مازال ما قادينش انهم يعني يديروا لها التحديد. دابا كاين تصريحات ما قادينش انهم يطبقوها، بحال مثلا في مدغشقر الملك قال لهم انا امير المؤمنين ديال جميع الناس بغض النظر على الدين ديالهم. ومورا هذاك التصريح سدوا البهائيين هذه القاعات اللي قلت دابا ما خلاوهمش يحتفلوا وزير الاوقاف. هذا وزير الاوقاف اخطر التصريح ديالو خطير. علاش؟ حيت قال لهم سولوا مستشار في البرلمان قال لي هاد الشيعه وهاد المسيحيين اللي كيتحركوا في المغرب كذا، قال لي هذوك اقليات فيروسات في المغرب عندنا، فيروسات عندنا في المغرب، والدوله راه كتعرف فين كاينين. الرقابه اللي درت لها الاشاره يعني الدوله كتعرف فين كاينين واش كيديروا. قال لي يعني اجهزه امنيه كيترصدوا الاماكن ديالهم والانشطه ديالهم وكيحضيهم باش الا بغاو يهجموا عليهم راه ممكن انهم يهجموا عليهم. والدوله راه كتعرف فين كاينين هاد الفيروسات هادو. قال لي هو كان طالع عليه الدم وقال لي تمنيت تجي بيني وبينك تسولني هذا السؤال وما تسولنيش قدام يعني المستشارين، حيت هذوك فيروسات وحنا تحريض حنا خصنا نقويو المجتمع اللي هو اغلبيه وكذا، نزيدوا نقويوه ضد الفيروسات والاقليه اللي كذا، يعني بحال التحريض نقويو الاغلبيه ضد الاقليه. هذه هي الفتنه، هي تضرب بحال هاد الحوايج هادو. بعدا ديجا من نهضروا على بحال دابا في المدينه ولا في ولاد الشعب في مدينه قديمه ولا حتى شي واحد ما تيسمع واش عارفين حتى شي واحد ما قرايبي ميراندينا دابا انت ما تلام ولا دابا الماكله كوكوطه كل شيء تياكل وكل شيء ما مبرز حتى شي واحد من شي واحد. كاين واحد ليفي ديال الاحترام ديال باقي فينا، يمكن واحد جينيراسيون ديالنا وكاع ديك جينيراسيون اللي يمكن عاش شويه مع حسن ثاني ديال لوطخ ولد الدرب راجل كبير تيحترم غير الاحترام ديال بوات فلان او لا جاري او لا كاين واحد لو ريسبي ديال الوالده ديالك. بارفوا حنا كاع والدينا ما تقدرش تهضر مع على هادشي لان هو لافي ليطا ديسبري ديالو ما واصلاش لهاد العيب. تنحترموا ديك ليطا ولكن اللي جان لا بالمباشر نديروا كاع ميكرو تروطوار واش بدهم ليك. انا عندي انا في الدرب كامل حتى واحد ما تيصوم اعوذ بالله. وملي تيكونوا عندهم قبل من رمضان تلقى مشكل هما تيعاود لك تيقول لك ودابا عاود ثاني كلشي ساد. هذا هو المشكل اللي عندهم. هذا المشكل هذا ديال بالنسبه لي لافي ديال هذا كاع ديال لي ريزو سوسيو هذا هو العالميه. هذاك لافي ديال العالميه خلق واحد لينيرجي ديال العالميه في الدين بلا ما تقاري ولا قريتي فرود ولا قريتي تقرا نيتش ولا عندك بزاف تكتبها في دماغك. نو كاينه واحد الفكره ديال المعتقد ديال تنحترمك حيت نتايا زوين ديجا وما تنهضرش معاك على هاد الحوايج هادي اللي هي بيرسو ديالك اللي هي على باز طيبات. هاد لينيرجي كانت بيرسو اصلا ما كانش. غير سا نو رامين اون كيسيون جيمغي لونسي عادل دوسو. واش هاد الفكره ديال امارات المؤمنين ماشي هي العائق الاول aujourd'hui contre الدوله المدنيه؟ Chaque Marocain est schizophrène 3 fois. En même temps, il appartient à la communauté des croyants. Et donc, il y a la communauté a le contrôle sur lui. En même temps, il est sujet du roi, donc il y a quelqu'un qui a droit de vie ou de mort sur lui, en même temps. Et en même temps, on est un État-nation où il est citoyen, où il vote. Et donc, il ne sait pas à un moment précis où il est
membres de la communauté ou les sujets du roi ou les citoyens. Il faut simplement être clair par rapport à tout ça. On peut arriver à Dawla al-Madaniya, mais comme disait Ahmed tout à l'heure, il faut de la ressource humaine pour pouvoir avoir Dawla al-Madaniya. Il y a un exemple tout simple, il y a le printemps arabe, ça élève Souria ou dans d'autres pays par une guerre civile. Il y a eu l'Allemagne, l'Est et l'Ouest, ils se sont réunis, on n'en a pas entendu parler. Et la différence, ما سمعناش بهم ما داروش guerre civile بين Berlin Ouest ou Berlin Est. علاش حيت le niveau de développement humain permet de régler les différences et d'être à la limite pas d'accord mais sans se faire la guerre. Et donc il faudrait qu'on commence vers le développement humain. C'est éducation, culture, liberté d'expression, etc. Donc un aide Dawla Madaniya pour moi c'est un non-sujet. Tout à l'heure, il m'a posé la question, est-ce que ton association travaille dans les domaines? Là, on travaille d'abord pour avoir les conditions d'avoir un débat et de pouvoir avoir une liberté d'expression, une liberté de création. Après, كل واحد يديفوند هذاك عزيز عليه الكامونبير وهذا عزيز عليه السمن وهذا عزيز عليه المسيحيه وهذا عزيز عليه الله يعاون كل واحد. انا عندي اون ايفاليوسيون على داكشي اللي وقع 20 فبراير تصيدنا علاش parce que chacun essayait de mettre en avant sa propre préoccupation alors que on avait tout à gagner même العدل والإحسان و 20 فبراير ou les progressistes ou les conservateurs ou les extrémistes, ou les véganes, ou les liken, qu'on soit tous d'accord qu'on va d'abord militer dans un premier temps pour avoir le droit de dire ce qu'on pense. Le minimum. Alors, oui, c'est le principe même d'un syndicat. Après, on se fait concurrence. Mais on se met d'accord sur la possibilité de pouvoir dire ce qu'on pense dans l'espace public. Ça fait d'abord une intersection de revendications. Une convergence une convergence des luttes, comme dit l'autre. Et qu'on soit nombreux pour demander d'abord quelque chose. Et après que chacun demande ce qu'il veut. C'était que ça. Et finalement, on s'est fait avoir. Et finalement, on est toujours faible dans cette histoire. Et on vient te titiller pour te dire, ouais, mais Daka, il défend... غير الثقافه ils ne défendent pas البهائيين ولا المسلمين ولا الشيعة ولا النمية etc. Alors que je peux très bien ne même pas avoir un avis. انا اللي كيسولني واش الله كاين ولا ما كاينش je réponds, je me pose pas la question. Je veux dire l'histoire c'est que qu'on se mette d'accord d'abord sur des règles ومن بعد انا عندي مشكل مع مفهوم الدوله المدنيه بحد ذاته هو انه فلسفيا وفكريا وداكشي ما كاينش شي حاجه ما كاينش شي فيلسوف كبير هضر على الدوله المدنيه ولكن تنقول بان الدوله اللي انا تنحلم انني نكون فيها ونعيش فيها هي دوله الحق والقانون اللي تضروا بالنسبه لنا احنا في العالم العربي وهذا المنطقه شنو وقع هو ان بعض الدول وبعض الانظمه استغلت المفهوم ديال الدوله المدنيه باش تكرس السلطويه وبعد مرور 30 ولا 40 سنه من التواجد ديالها في السلطه اكتشفوا الناس انه في القاع ما كاين الا الاسلام السياسي المتزمت وما كاين الا التيارات السلفيه المتزمته واللي الحلم ديالها هي تبني اماره اسلاميه ولا تبني النموذج الافغاني الى غير ذلك. بالتالي فاللي يحل المشكل هو دوله الحق والقانون. الدوله المدنيه كتبقى مفهوم غامض. الوحيد اللي هضر على الحكم المدني هو جون لوك فهمتيني يعني من الاسماء الكبيره وهذا ما كاينش شي واحد نضر الدوله المدنيه ما كاينش شي حاجه سميتها الدوله المدنيه الا كان عنيو بها غير حكم المدنيين ماشي العسكر ماشي رجال الدين راه حنا مازال مصيدين لانه نقدروا نتيحوا في حاكم سلطوي فعلا ماشي متدين وكيقدر يكون عسكري فهمتيني الا ما كانش عسكري نقولوا راه الدوله العسكري ما يمكنش يحكم دوله مدنيه ولكن يقدر يكون سلطوي امني فهمتي بالتالي يقدر يكون بوليسي. النموذج ديال بن علي فاش مشى بن علي ولا مبارك ولا صدام كما قال السي احمد ولا نظام البعث اللي حكم اللي انا ما كنشكش بان اللي ما كنقولش بان كان دوله دينيه ما يمكنش ولكن في الاخر كيخرجوا لك من التحت
سلفيين واسلام سياسي متطرف الى ذلك. كنظن واقيلا جواد كان انا على بغيت غير نشير لواحد النقطه في هذا الشيء ديال الاصلاح الديني. كنا اسسنا واحد جمعيه سميتها حركه تنوير. هاد حركه تنوير في البدايه ما عطاوناش وصل الاذاعه المؤقت، من بعد بدينا كنشتغلوا على واحد المشروع ديال الاصلاح الديني، وشاركنا واحد العدد ديال الشخصيات في واحد الندوه افتتاحيه. كان فيها ابو حافظ، حماده منتصير، عاصيد، كان مجموعه ديال الشخصيات اللي تلاقاو الى غير ذلك. من بعد ملي وقفنا باش يعني نبداو في هذاك المشروع ديال الاصلاح الديني، ما تعطاش لينا وصل الاذاعه المؤقت. من بعد اسسنا واحد اللجنه في الدار البيضاء، اللجنه المغربيه الاقليه الدينيه، هي اللي خرجت من بعد هذه الجمعيه. وملي بغينا نديروا واحد المؤتمر اولي اللي غنلاقيو فيه جميع الاقليات الدينيه، منعوا لنا القاعه الاولى. مشينا للجمعيه المغربيه لحقوق الانسان. ملي مشينا للجمعيه المغربيه لحقوق الانسان، واحد العدد ديال الصحف الشهادات ديالهم كتبوا ما لا يقل على 70 رجل امن طوقوا الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان، ودزنا ودرنا اللقاء ديالنا. ولكن كانوا بزاف ديال البوليس اللي ما خلاش الناس انهم يدخلوا، اللي كيتحرشوا بهم، كيسولوهم شنو كاين تما، كيقولوا لهم ربي عطيونا الوثائق اشنو البرنامج وداك الشيء خرجوه لينا. وشي وحدين خافوا لا يهجموا ونسحبوا بزاف ديال الشخصيات. وفي الاخر دار ذاك اللقاء، ومن مورا ما دار ذاك اللقاء خرجنا بتوصيه ديال خصنا ناسسوا جمعيه ديال الاقليات الدينيه. كنديروا لقاءات تشاوريه باش ناسسوا ديك الجمعيه. هذيك اللقاءات التشاوريه كيكونوا دائما البوليس، وفي واحد الوقيته كانوا 8 ديال البوليس كيراقبوني، ماشي كيراقبوني، كيتبعوني بواحد الشكل واضح، ماشي زعما من بعيد او كذا، وانما كتجلس في القهوه راه كيجلسوا، كتخرج راه كيجلسوا بواحد الشكل قراب ليك بزاف. في الواقع هاد الحوايج اللي وقعوا لنا في الواقع كيبين شنو هي الموقع ديال الامارات المؤمنين وشنو هي الاراده ديال الدوله وكيفاش كيشوفوا لهذا الشيء. Le truc, la dernière chose, c'est المدنية والعسكرية وإمارة المؤمنين, etc. Il faut d'abord avoir il faut faire ce boulot. الدولة شنو هي؟ واش le gouvernement, واش le parlement, واش le roi, واش les conseillers du roi. Qu'est-ce qu'on considère comme gouvernement? Est-ce que c'est le shadow cabinet? C'est qui prend les décisions in fine? Par quel mécanisme? Est-ce que c'est des coups de fil ou là? Comment ils rencontrent aussi? شكون اللي غادي نحاسبوا بارابور ا كوا؟ فينالمون كلشي كيخرج من المحاسبه. هذاك فينالمون إلي با إيلو. في البرلمان كيقول لك شوف مع هذاك، في لو غوفرنمون كيقول لك حنا اون با لا مان، في او نيفو ميم دي كونسيي شي ما كيحملش لونتوراج. دونك فينالمون on a tout à l'envers. Sur quel programme on peut évaluer qui que ce soit par rapport à quel résultat. كاين واحد لاميليوراسيون كاليتاتيف ديال الراي العام. الراي العام طلع الكوسيون انتيليكتويل ديالو اون موين، وهذا الشيء ديال المقاطعه هو سي اون رياكسيون ديال الشعب على شنو وقع في الريف، على شنو وقع في جراده. يعني انا غادي ندير شي حاجه باش نعبر على رايي بشكل متضامن، يعني كيورينا لو نيفو ديال لا سوليداريتي ما بين الناس سون كورير اوكان ريسك. خير نعطي رايي على هذه القضيه ديال البويكوت بصفه عامه. هي باش كون المغاربه لقاو واحد المتنفس باش يقولوا احنا كاعين على الوضعيه، وشاركوا في واحد الحركه اللي هي جماعيه باش كيحسوا بالتضامن بعضهم بعض. شي حاجه مزيانه، كنظن انها حاجه مزيانه، وكتبين ان فين كما تمارس القمع غادي تلقى شي دوزه باش تعبر على رايك. كذا من هذا المنظور هذا مزيان. ولكن هذا البويكوت هذا بحد ذاته ديال سيدي علي وديال افريقيا وديال سميتو السنترال، انا ما فهمتوش صراحه. ما فهمتوش، حيت ما فهمتش هاد ثلاثه ديال الماركات شنو هو القاسم المشترك بينهم. عندك مو جو ريبوندير لاتسو. جوست تيرمين ما بونسي. افريقيا على ود اخنوش، حيت اخنوش هو اللي سقط البنكيران، حيت بنكيران هو اللي صوت عليه الشعب. با بروبليم، هذه سي لوجيك، فهمت هذه الفكره هذه تري بيان. جاب سيدي علي الهضره، واش حتى هي عندها علاقه مع اخنوش؟ سي جي ام واخا لا خلينا نكملوا زعما سي جي ام. شنو هو المؤاخذه ديال سي جي ام؟ انا ما تنقولش ما كاينش مؤاخذه سي جي ام، غالبا غيكون هو السانديكا مع كاينه شي مؤاخذه بريسيز. انا اون ريجيت لا نوسيون ميم دو باتروناج، جو بونس سي سا ليدي. ولا دون سكالا ولا دون اون اوبتيك ما عرفتش كومونيست ولا بوركوا با، ولكن او موان سا سيكسبريم كوم سا. واخا تري بيان السنترال. شنو هي الفكره؟
وشنو العلاقه بين الثلاثه هادو؟ انا اللي ما كنبغيش هاد الفكره ديال انني ندير شي حاجه اللي ما فاهمهاش. فهمتي؟ كون كانوا مثلا قالوا غير افريقيا بوحدها، ولا قالوا مثلا المنتوجات كامله ديال الملك، حيت سميتو السلطه ميلونج دي جون السلطه والثروه ما خصهمش يبقاو مشروكين، الا نفرقوا بعدا غتكون واحد الفكره اللي مفهومه اللي كلشي يمكن يتبعها. هاد ثلاثه الماركات بانت لي انا ما كاينش شي قاسم مشترك بيناتهم، بانت لي قضيه مرونه. كنصفق مره اخرى على هذاك لي لون بوبولير ديال كاملين نديروا شي حاجه ونبينوا نعطيو صوتنا، ولكن كيفاش كيتجسد هاد لي لون بوبولير انا هاد الفكره ما فهمتهاش. Omar a envie de rebondir sur ça. Oui, alors si j'ai bien compris, l'idée fondatrice de المقاطعة هي c'était d'un point de vue économique أنهم كيقاطعوا les leaders de chaque secteur على اساس انه لا لوجيك دو كونترول دو لا كونكورونس في المغرب ما كتخدمش، اي بنادم كيمارجي بزاف، وان سي تو بويكوت le leader du marché, il va entraîner avec lui tout le secteur à la baisse des prix. Faut prouver ça d'un point de vue de sciences économiques. Faut le prouver. Tu reconstruis le truc après quoi. لا le discours اللي كان محمول في ديك لي غران جروب ديال المقاطعه هو انهم يجروا لي ليدر دو سيكتور انه يهبطوا الثمن، والهدف انه يهبطوا الثمن. باغ كونتر مو سكو جوبسيرف أن مثلا أفريقيا دابا هي أرخص واحد في السوق ومازال مقاطعة. يعني pour moi il y a un argumentaire dans le subconscient, il y a une idée derrière ما مرتبطاش بالثمن أكثر من أنها مرتبطة بأن هاد الناس هادو كيرمزوا لشي حاجة وكيرمزوا لشي حاجة وحدة وممكن أننا نلقاو القاسم المشترك ما بيناتهم بثلاثة هما كثار، مي هما سي دي سامبول، بون سي دي تيت دو تور، زعما سي دي بحال انا كعيد نرصد عيني غنصرف اي واحد كيرمزوا كوميم اولماركوم مثلا سيدي علي رمز قدو قد الصخر ديال الافتراس ديال الريع واخد الماء ديال الطبيعه وكتبيع فيه من 1930 زعما اخنوش سي باغي سي ان كوميرسون ولا كيبان فورس، وهاد الناس كاملين عندهم واحد الارتباط اللي هو قوي جدا ومتين بالاعلى سلطه في البلاد بالمالك والسنترال سنترال اللي تي ابارتوني هو يا كلكو لا ابارتوني هو il appartient plus. Bon, je sais pas, mais... Soyez logique, soyez on n'a pas, tu vois. Soyez logique, soyez on n'a pas, on peut pas reconstruire. En 2007 فاش كانوا تنسيق ارتفاع الاسعار واللي هما لو سكوليت ديال 20 فبراير زعما هو اللي عطانا 20 فبراير اسونسيلمون كان لا سيبل ديال ما كانتش مقاطعه ولا كانت لا سيبل ديالهم هما سونترال ليتير لو سور كريستال كوزومار الى اخره اللي كانوا كلهم كينتميو لو بيريمتر ديال الانفستيسمون رويال. هذه فكره مفهومه واخا فهمها المالك وانسحب من هذاك الشيء وباع القطاعات ديالو. مي جو بونس كو سا كونتينيو دو سامبوليزي كيلكو بار j'en sais rien une certaine proximité ou l'appartenance à une certaine sphère, les liens entre la France et le Maroc, le TGV, bref, dans la conscience collective, il y a quelque chose. Il y a quelque chose, ما نقدرش نقولوا راه ما كاينش قاسم مشترك وما كاينش ان بوان كومون ما بين هاد الناس سي فاغ ولكن on théorise mais parce que on essaie de comprendre moi j'irais plutôt dans ce sens. تنفهم الشعور الوطني والشعبي اللي جعل الناس يديروا هذا الشيء وكنصفق على هذا الشعور هذا كاع وعلى هذه الحركه اللي نجات من الشعور. ولكن المشكله سي كو المقاطعه هي واحد التكتيك من التكتيكات ديال المقاومه السلميه اللي ما تمارست في العالم. غاندي في الهند فاش قال لهم غادي نبويكوتيو الملحه وغادي نمشي حيت الملحه الانجليز هما اللي كيبيعوها في الهند وغادي نمشيو نتمشاو على جنة الرسول البحر ونهزوا الملحه ديالنا. كانت واحد الاستراتيجيه كان واحد الهدف كانت واحد الاستراتيجيه وكان واحد لو بوت وكانت واحد سميتو لانستيتيوشن كي تي فيزي اللي هي لو بروتيكتورا انجلي وكانت واحد لا ديمارش وكان واحد لو ليدرشيب اللي تيقول للناس اش غديروا وغتمشيو حتى للبحر وغتوقفوا تما وإلا جاو يجمعوكم البوليس ديال الانجليز غادي تخليوهم يجمعوكم. وكانت هذا واحد الحراك اللي كان هو حراك شعبي في الهند اللي كان عنده واحد الادبيات ديالو واحد السيروره ديالو. وهذا الشيء اللي كنتاسف ليه هو الشعب عندنا ساعة كيهيج وكيسخن وكيدير المقاطعه ولا كيدير 20 فبراير ولا كيدير الحراك. ومازال الحراك ديال الريف راه كاين تنظيم وراه كاين واحد القائد انا كيبان ليا واحد سميتو واحد الطريقه متطوره ديال النضال الاجتماعي. مثلا 20 فبراير الناس خرجوا الزنقه وكانوا كيغوتوا ولكن شنو استراتيجيه اش باغيين
شنو هو كاين شي مود اوردر كاين شي اوبجيكتيف كاين شي ليدرشيب اللي غادي يقول لك بقى في الزنقه حتى النهار الفلاني الا توصلنا للوبجيكتيف الفلاني ارجع للور تسوخر ولا نيغوسيي ونيغوسييها كيفاش وها معاه زعما C'est justement la réponse à l'absence de leadership. Mais oui mais d'accord mais ça mène où? Mais ça mène justement, on ne peut pas répondre à cette question puisque ce n'est pas le fruit d'une réflexion. Pour une fois, je blâme la société civile. Mais la société civile, il n'y a pas de c'est symbole qui est présent. C'est son rôle de تأثر بحال هاد الأمور هذه de تطلع باستراتيجيات. Elle n'est pas à la hauteur. Elle n'est pas à la hauteur. La société civile n'est pas à la hauteur. On n'a pas une opposition capable de. C'est bien le problème. Mais bien sûr, ça c'est un problème. دولة في ورطة مع حراك الريف ومع المقاطعة ومع هذاك كاينه ورطه ديال المجتمع المدني وديال المعارضه السياسيه في المغرب وهذه الورطه هذه كتسمح للدوله انها تعجرف اكثر انها تولي دوله بوليسيه الى اخره بين هذا الشيء بجوج tu as des réactions que tu ne peux pas comprendre avec ta grille d'analyse normale فاش ما كتفهمش لا كوهيرونس ديال المقاطعه فاش ما كتفهمش كيفاش سي ميم با غاز داناليز كيبقى فيها الحال في 20 فبراير واحد النهار في 2011 كنت مشيت انا كنت جيت وغطيت هذاك الشيء وخدمت كتبت عليه واحد التقرير طويل في جامعه ستانفورد اللي كنت خدام في هذيك الساعه كنت مشيت لعند واحد باقي عاقل في بلاصه النافوره كانت واحد الجروب ما بغاش يتفرق مشيت لعندهم قلت لهم الدراري انتوا اش كديروا هناك قال لك حنايا وغادي نبقاو دابا واخا الناس اخرين 20 فبراير كلشي دخل لدارو وحنا غنبقاو هنا معتصمين قلت ليه مزيان حتى لين قال لي حتى تكون الديمقراطيه في البلاد قلت له واخا وكي غدير باش تعبر هذه الديمقراطيه في البلاد عندك شي بنش مارك عندك شي 3 ديال النقاط خاصها تاسس المشكله سي كو اون فاس عندك المخزن والمخزن تاع مونستر دو استراتيجي راه عندهم اليات ديالهم وعندهم سميتو المؤسسات وعندهم عارفين اش باغيين وعارفين فين غاديين وحنا كنجيو اون فاس كنديرو كنغوتو حتى يحل الله راه عمرك ما تغلب الا كنتي داير بحال هكا الا ما كانش عندك تاسيس الا ما كانش عندك تقطير الا ما كانش عندك ليدرشيب الا ما كانش عندك استراتيجيه ومتبعها دقه دقه ونهار بنهار راه عمرك ما توصل لشي بلاصه هادشي علاش كنقول لك ماشي غير باش نكمل هادشي ديال البويكوت ما كان اخذ حتى واحد كيبقى فيها الحال حتى نقول هذا الحماس هذا كامل الشعبي حرام ضايع كون كان معطر وكون كان كاناليزي كي قلتي كون راه غيوصلنا لشي بلاصه تو ولكن بالنسبه لي انا كما لا واحد الحاجه انا بالنسبه لي اساسيه سي فري كي ان كو دوبورتونيتي قد السخط وقلنا بزاف ديال الحاجات à cause de l'incompétence de l'opposition et de ruée politique et d'intellectuels اللي ماشي على قد الحال في المغرب ولكن الا لاحظنا واحد الحاجه اون ايفولوشن كاين واحد المراكمه وهذه المراكمه هذه على مستوى الحراكات كنشوفوها الحراك ديال الريف اورغانيزاسيونيلمون استفاد من 20 فبراير الحراك ديال الجراده استفاد من الحراك ديال الريف يعني il y a une évolution où المقاطعه c'est par exemple juste quand tu calcules en termes de coûts et de risques ils ont minimisé les risques, c'est-à-dire qu'il y a une intelligence collective. Ouais, l'intelligence collective, c'est une accumulation qui fait que le quotient intellectuel, encore une fois, je le dis, augmente. On est en décalage, c'est-à-dire que les gens qui progressent le plus, dans le Maghreb, le citoyen lambda, alors que les organisations politiques, les intellectuels, ils ne jouent pas leur rôle. Ils ne jouent pas leur rôle. وهذا الشعب هذا il va finir باش يفرز النخب ديالو. شنو بغيت تقاطع M6 faut pas regarder. Alors le jet ski. Je vais vous poser une question à vous tous. Si vous aviez une question ou là une requête à faire à Sa Majesté. هذه من المهمين ديال الحوايج هي عاش الملك وغادي نقولوا ليه نعيشوا حنا ولادي نقول ليه انا حتى انا ما بغيتش نقول ليه باش ما يدخلونيش في داكشي ديال الجماعه نعيشوا حنا ويعيش الملك في هذه البلاد نعيشوا كاملين هذا هو اللي كاين باش تولي هذيك عاش الملك عندها واحد القيمه حيت الا كان واحد ميت ما يقدرش يقول تا عاش. Changolais, c'est comme quand tu viens de mourir, c'est quoi la première phrase que tu vas dire à Dieu quand tu arrives à l'enfer? On y est déjà. Donc moi, le truc, c'est qu'il rende un peu les... J'ai rien à lui dire, en fait. والله العظيم زعما rien n'est... واش هو واش ماشي هو واش... C'est seulement... essayer d'avoir une société شويه مقاده. On a tous les prérequis في هذا البلاد المغاربه زوينين. Tu les traites normalement, ils te les rendent au quintuple. Là, quand on va dans les régions, ils sont en attente d'éducation, de santé, شويه de services publics.
سي كيلك شوز غير تحيد هذيك 2000 بال ديال التسكويله حره باسكو التسكويله بيبليك نو مارش با، تحيد هذيك 1000 درهم ديال الكوربسيون الا ديتي امك ولا اختك ولا خوك لي زيرجونس كو غير هاد اللعيبه هادي غير السيرفيس بيبليك لي جون سيري سيرين دون لور تيت ils l'aimeraient encore davantage et on vivrait peut-être avec beaucoup moins de violence horizontale beaucoup moins. سي جواد شنو غنقول زعما الملك واخا هو ما كيسمعش ديجا قالوا ليه الناس بزاف وما صافي انت قوتيها صافي حبس انا غادي نهضر في الموضوع اللي كنشط فيه اللي هو المجال ديال حقوق الانسان ديال الاقليات الدينيه. تكون امارات يعني المؤمنين ديال جميع المؤمنين بجميع الاديان وحتى المؤمنين بالحوايج الاخرى، ربما المؤمنين بالديمقراطيه ولا المؤمنين بالاديان الثلاث ودوك الاديان اللي ولاو كيتسموا الاديان غير التقليديه اللي هي الاديان الجديده ديال البهائيين والاحمديين والى غير ذلك، ويكون يعني ضمان ديال ممارسات الشعائر الدينيه ديالهم والحمايه ديالهم من التعسف والحمايه ديال السلامه الجسديه ديالهم. انا غنقول بان المغرب مازال خاصو بزاف ديال الاصلاح، وخاصو الاصلاح يبدا من اصلاح المدرسه اولا، ثم اصلاح المؤسسات وتحرير الطاقات ديال الفرد والمواطن المغربي باش يعطي احسن ما عنده وما يكونش عندنا الوضعيه ديال ان 95% ديال لي كادر ديالنا وديال الاطر ديالنا كتفكر انها تمشي تعيش على برا، بل اكثر من ذلك هذوك اللي كاينين على برا يجيو يعيشوا معنا هنا في المغرب في اطار تعاقد اجتماعي جيد ومبني على اسس سليمه. حميد انا قبل ما نجاوب على هذا السؤال بغيت نبوندير سون تروك هذه خذوها للصقوا فين ما بغيتوا ولا ما ديروهاش كاع كاين المونتاج ولا على قلتي خص شويه ديال السيرفيس بوبليك عندك الحق 1000%. واحد القضيه لاحظتها انا هذه 8 سنين باش ما ساكنش في المغرب، اذا ما كندخل كيتبدلوا عليا الحوايج، ما كنشوفش الامور كتبدل نهار بنهار، ساعه كندخل على راس العام ولا العامين كنشوف شي حاجه جديده ما فهمتهاش. منهم الترامواي كنت غبارت على المغرب بزاف، واحد 4 سنين ما دخلتش ولا 3 سنين ونص ما عمري ما ركبت في الترامواي. ركبت في الترامواي تدهشت زعما تنشوف بنادم واحد المستوى ديال السيفيزم ديال ما عمري ما ركبت في الترامواي وما شفتش على الاقل مره شي واحد ناض باش شي واحد كبير يجلس ولا مراه كبيره ولا راجل كبير. اذا المغاربه احترمهم، يحترموك ويحترموا نفسهم. هادشي تيقول لك اللي كيقول لك لا الشاب باقي خصو ينضج وباقي الهامش، لا شوف الترامواي والترامواي راه جايين من سيدي مؤمن، راه ماشي زعما عاوتاني غتقول لنا الناس قاريين ولا من طبقات عليا. الشعب كيركب في الترامواي ولكن واحد الاحترام واحد المستوى ديال النضج. علاش؟ حطيتيهم واحد التران زويون كليماتيزي وغادي مزيان ما كيخسرش. احترمتي الناس تيصلوا، احترمتي الناس تحترم الناس كيحترموك حتى هما اونغوتو. هذا خير دليل ان الشعب المغربي مستعد انه كيلعب معك كره. هذا هو نقول. اما اللي بغيت نقول الملك صراحه شنو نقول له ريح معنا الارض زعما بحال دابا هذا اللقاء هذا اجي جلس معنا ونتاكروا معاك بلا ما يكون حتى شي مخزنين مريح معنا هنا في الطبله ولا حاضينا هنا ولا منيش عندنا بشي حاجه، يبقاو مورا الباب واجي حنا ولا اي واحد جلس مع الشعب ديالك وتصنت لهم اش كيقولوا، تفاعل معاهم، اسمع معاهم. هذيك الفكره ديال راك فوق السماوات العليا وما كتسمعش وما عرفناش واش كتوصلوك لي ميساج ولا لا، كتكتب الامور في الصحافه ولكن واش كتقراها ولا لا ما عرفناش. بغينا لا بروف راه كاين واحد التجاوب ما بين هذا الشعب وعلى السلطه ديالو. اذا مؤتمر صحفي ولا يجي يريح في الطبله هذه ونتاكروا الراس في الراس وبكل احترام وبكل ادب وبكل لياقه، ولكن نهضروا. يا عمر J'ai pas grand chose à te dire. On va le tutoyer, à te dire. Tu as raté beaucoup d'occasions en 19 ans de règne. Je pense pas que c'est avec Hammouchi que tu vas gérer la prochaine génération, avec qui je te souhaite beaucoup de courage. Moi si j'ai un truc à lui dire, c'est que انت ولا لا سلمان على الشوطان فوالا راه نهار نفلترش كدار حتى هي ايتو الله داك الوليد اللي بيناتكم زعما تا يوم تسروا في الطيارات هذاك الشيء ما غيعاودش ليه الحب ديال الام. الله يهديكم. الله يهدينا جميع. ميرسي لي زونفون. غادي نقول
إلا كانت الناس عايشة زينة غادي نقول عاش الملك. ياك شعبي العزيز عندها قيمة، علاش نقول عاش الملك؟